السلام عليكم الاخوان، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في هذا الفيديو. كما وعدتكم اخوتي، كل نهار غنبقى نلوح لكم فيديوهات على سلالة الدمان. كما كتشوفوا اخوتي، دابا جبنا هاد السلالة في الكوري عند السي احمد اهداوي. صراحة عنده يعني نعيجات ملاح ديال الدمان، شي حاجة يعني يا سلام. جبتهم بالعشق، الحمد لله. اللي بغى شي حاجة مرحبا به، كما كنقول اي واحد بغى شي حاجة مرحبا به. كما كتشوفوا يعني نعيجات صغار، يعني هي خروفات صغار سنان الحليب، تبارك الله ما شاء الله. يعني جبت عنده 4، وحده يعني ضارة يعني قربت تولد، وثلاثة باقي ما دار لهم فحل، يعني باقيين يعني كاع ما كيولدوش، كلهم سنان الحليب. هاد الكحله هادي هي اللي سميتو، هي اللي ضارة قربت تولد، وثلاثة الاخرين يعني باقي ما دار معاهم فحل. دابا ان شاء الله قال لك تصبر عليهم واحد 15 ولا شهر، واحد 15 يوم ولا شهر عاد دير لهم فحل. المهم خوتي، اللي بغى شي حاجة مرحبا به، وهذا الشيء اللي كاين. تحية لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.